أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخواني أخواتي في مدونة المهاجر. إن شاء الله في فيديو اليوم سوف نتعرف على كيفية التجمع العائلي في كندا والقوانين التي يجب الخضوع لها حتى يتم إنجاح هذا المشروع بسلام، لأنه مشروع جد مؤلم، مشروع يأخذ من الوقت طويل إذا كان الملف غير جاهز، أو إذا كان ربما بند من البنود التي يجب احترامها في الملف غير محترمه. فغادي تستريسوا بزاف الاخوان الى ما تابعتوش في الفيديو، ولا ما رديتوش البال فغادي تلقاو مجموعه ديال المشاكل. دونك الله يبعد عنا المشاكل الاخوان. دونك دعونا نتوكل على بركه الله. فكما كتعرفوا غتتجهوا الموقع الرسمي للهجره الى كندا. فالموقع الرسمي للهجره الى كندا الاخوان نوضع لكم في صندوق الوصف، صندوق الوصف. فكما كتعرفوا فعندنا دو دوسي، عندنا ان دوسي فيدرال وعندنا ان دوسي بروفونسيال. دونك نتكلموا على الفيدرال وكنتكلموا على البروفانس. فلا بد من جميع الامور ديالنا مع الفيدرال تكون يعني واضحه، وتكونوا كنستجبوا لجميع الشروط الفيدراليه. فاذا كان شرط من الشروط الفيدراليه لا يتوفر، فالفيدرال ما غاديش يرسل لنا واحد لا ليتر دو كونفيرماسيون كوم كوا من بعد ممكن نطلبوا هذا البروفانسيال باش نجيبوا المدام. دونك فدعونا نعرف يعني الشروط وما الى ذلك الاخوان. فكما كتعرفوا كاين مستحقات ديال الدوسي. فالدوسي تقريبا كيتقام ب $1040. لابد قبل ما تبدا الدوسي، قبل ما تصيفطو لابد ما تصيفط واحد اشيك سيرتيفي او نون ديال الغوفرنمون ديال كندا، انك كتصيفط للفيدرال. لما كنتكلموا على كندا كنتكلموا على الفيدرال، لما كنتكلموا على الكيبيك كنتكلموا على البروفانسيال. دونك فهذا هما المستحقات ديال الفيدرال الاخوان. فاذا كانت عندنا ابناء فكنزيدوا مستحقات ديال $150 لكل ابن او لكل ابنه الاخوان. فكما كتعرفوا لو ديلي دو تريتمون فغالبا كانت الامور يعني جميله وما كان فيها حتى شي اشكال كتاخذ 12 شهر. ممكن تاخذ اقل، ممكن تاخذ اكثر. فإلا تبعتوا معايا الفيديو حتى للآخر فغادي نوريكم يعني المراحل اللي مريت منهم، كيفاش حتى نجح ليا هذا المشروع بسلام وما خداش مني أكثر من 4 أشهر. يعني كان الدوسي كان بريقل. ولا دزتو حتى للتالي ديال الفيديو غنوريكم كاين واحد لورغانيزم اللي كيساعد في ملء هذه الاستمارة هذه، سي غراتوي. دونك ففي الاخر ان شاء الله غنوريكم هاد الامر هذا. دونك باش نركزوا ان شاء الله في الموضوع دعونا نتمي. فكما قلنا دوينا على المستحقات ودوينا على المده. فهاد المده هذه الاخوان فغادي تعقدوا فيها الاخوان. فكاين اللي كتكون طويله، كاين اللي كتقصر. فاذا طوالت فكتبرزكم بزاف، كتبرزطوا بزاف، لانه خاص واحد الدوسي، خاص واحد الورقه انسي دو سويت. هذه ما بيناش وهذه ما وضحاش علاش لانه كاينه مجموعه الامور يجب احترامها اون غرو. دونك فلا بد ما توفر فيك واحد الشروط الاخوان، لا بد ما توفر فيك واحد الشروط. دونك خاصك تكون ما كيتسالكش ليد سوسيال. دونك خاص ما تكونش عليك مستحقات ديال ليد سوسيال. الا كانت عليك مستحقات ديال ليد سوسيال فلا بد ما خاصك تخلص لهم ليد سوسيال ديالهم وتكون كليغينات. عاد ممكن تقدم هذا الطلب ديال الباريناج بالنسبه للزوجه او بالنسبه للزوج. فبالنسبه للشخص اللي كيتحمل المسؤوليه انه يجيب واحد اخر من البلاد ديالو سكون ابل لو ريكورون برينسيبال. دونك لو ريكورون برينسيبال لا بد ما توفر فيه واحد الشروط، لا بد ما يحترم واحد الشروط. خصكم تعرفوا الاخوان انك قبل ما تجيب المراه كتسني واحد لونطونط دو باريناج. هاد لونطونط دو باريناج ركزوا مع الاخوان الله يخليكم، لانه مسائل مهمه وما فيهاش اللعب وما فيهاش التفريات، ومجموعه الناس تيغلطوا فاش توصلوا للبلاد تيتحسروا مزيان. فاتكلم معكم ربما عن تجربه ديال اكثر من 200 شخص انطلاقا من الغرف وانطلاقا من الناس كنعرفوهم. فلا بد ما تكون يعني ما خصك تحترم واحد المده ديال 3 سنوات. ما معناها 3 سنوات؟ يعني انك خصك تحط نهار كتجيب المراه ديالك او الابناء سيتو المدام او الراجل على حسب اللي غادي يجي. دونك على حسب اللي غادي يجي لا بد ما خصك تكلف به لمده 3 سنوات يا اخي الكريم. يعني 3 سنوات الى جا وقع شقاق وقع طلاق فانت كتحمل المسؤوليه حتى تيسالي العام الثالث. فإذا مشى ياخذ ليد سوسيال فانت كتخلصوا ليه من جيبك الاخوان. فلا بد ما يتم احترام هذه المده ديال 3 سنوات. الغوفرنمون وضع هذه المساله هذه لكي يتفادى تكون ابيل لي مارياج فرودولو او الزواج المخدوم او الزواج الابيض او لا وما الى ذلك. دونك غير باش نفتحوا واحد القوس 3 سنوات يعني الانسان اللي غادي يجي. فبالنسبه للزوجه اللي كانت غادي تجي راه ما كتبقاش عندها اقامه دائمه مؤقته، نو كتجي عندها اقامه دائمه يعني من النهار الاول بدا اقامه دائمه ديالها. تلغى داك القانون القديم اللي كانت شحال هادي خاصها تبقى معك 3 سنوات او لا خاصها حتى تولد عاد
تولي عندها الاقامه الدائمه ويتم الغاء الاقامه المؤقته. فهذا القانون هذا تم الالغاء ديالو الاخوان مؤخرا. دونك سدوا القوس. دونك نكملوا. دونك لا بد من احترموا هاد الثلاث سنوات. الا وقع الطلاق او وقع اي امر فلا بد من تحترم هاد الثلاث سنوات. عاد ممكن ان المراه تتحمل سكون ابيل. دوك كندخل في لي سيرفيس سوسيو ديال الدوله. داكشي باش يحسن، داكشي باش قلت في واحد الفيديو السابقه ان حسن انك تجي عائله تجيو مجموعين من المغرب وما تجيوش حتى لكندا عاد ديروا الباريناج. احسن انكم تجيو مزوجين من المغرب ولا من الجزائر او من تونس عاد باش تفاداو هذا الامر هذا الاخوان. دونك اما الا كانت لديك ابناء فمن 10 سنوات حتى 22 سنه فلا بد ما خصك تحمل يعني هاد المصاريف ديالهم الاخوان الا كنتي غادي تجيبهم من المغرب. دونك ما كندويش على لي زالوكاسيون فاميليال في لي بوزوان سيبليمونتير بالنسبه للابناء. دونك كنظن هذا الامر هذا واضح، وهذا الامر هذا يعني ناجح وخاصو لابد ما يتم الاحترام ديالو. فمن بعد ان شاء الله غادي ندوزو يعني نشوفوا لي فورمولير وكيفاش كيتعاملوا لي فورمولير، شنو اللي خاصو تحترموا فيه وشنو اللي خاصنا نتبعوا ليه باش يتم يعني انجاح هذا المشروع هذا بطريقه سليمه وبطريقه ذكيه الاخوان، لانه سوف تعانون معاناه ربما الله اللي يعلم بها لما يتعلق الامر بالباريناج. دونك لا بد ما تحافظوا على ليستوريك دو كونفرساسيون ديالكم الاخواني. كاع داكشي كنتو كتكتبوا بعضياتكم وديك جو تام بيبي تو ميم سا فا بيان كومون سا فا بونجور سا فا بيان، لا بد ما تحترموا هاد ما تحافظوا على هاد ليستوريك هذا، يا اما ديال الفيسبوك يا اما ديال الواتساب يا اما ديال، لا بد ما تحافظوا عليه. الرسائل اللي كنتو كترسلوها، الهدايا اللي كنتو كتصيفطوها، التواريخ فاش صيفطوا الهدايا انسي دو سويت، لانه غيتطلب لكم غيطلبوا لكم هاد الوثائق هادو. غتمشي غتدخل غتامبريمي كونفرساسيون ديالك واخا مكتوبه بالعربيه مكتوبه جو سي با موا كوا دير، لا بد ما غتامبريمي منها واحد كل شهر غتامبريمي منه شويه انسي دو سويت وغتدفعوا في الدوسي ديالك كبروف كوم كوا انك كنتي كتعرف هاد السيده هادي من لا دات اللي قلتي لهم حتى لا دات فاش بغيتي تجيبها. لا بد الاخوان هاد الامور هادي بيتم الحفاظ عليها. لا بد نهار تزوجوا يكون عندكم العرس لا بد ما ديروا صور يكونوا تصاور تقريبا واحد 10 حتى ل 20 تصويره يكونوا فيها الناس كبار الاخوان، يكونوا فيها الاباء والعائلات، ما يكونش فيها الدراري الصغار. ما يبانش بان حفله دايره مع صحابك في راس الدرب والمره لبستي لها تكشيطه وكتسماو مزوجين. لا، فاش يشوفوا ناس كبار يشوفوا عائلات وفي ظهر الصوره كتكتبوا الاسماء ديال الناس اللي كيتواجدوا في الصوره. هذه العمه ديالي، هذه الخاله ديالي، هذه خاله الزوجه، هذه انسي دو سويت، تقريبا واحد 20 صوره. لا بد ما كتجمعوها مع الدوسي وكتصيفطوها من بعد كي بوغ ابوي هذوك اللي لا دوموند ديالكم باش كتكون سوليد. يعني لا بد ما تحترموا لي ميساج ديالكم كاملين باي لغه باي لونغاج كتكتبوا فيه. فلا بد ما غيتطلب منكم الاخوان هذا ليستوريك هذا ديال الكونفرساسيون. دونك حاولوا تحافظوا عليه، حاولوا تحترموه، حاولوا يكون محتوى نقي محتوى جميل تحترم. فكونوا متيقنين بان غيكون عربي كيقرا الدوسي ديالكم، كنتي فرنسي كيقرا الدوسي ديالك. فالناس يعني عارفه واخا تكتب ديك 2 3 7 كتعني الحاء ولا انسي دو سويت، فالناس كتعرف هاد الامور هذه وهاد المسائل كامله. دونك تكلمنا على الميساجات وتكلمنا على الصور لا بد ملي كانت عندكم هدايا تعقلوا على التواريخ ديال الزواج ديالكم، تعقلوا على جميع الامور، لانه في الملف غتلقاو واحد البلاصه ديال غتكتبوا القصه ديالكم في تلاقيتو انسي دو سويت. خاص نفس التواريخ اللي كتعرفوا انت، خاص التاريخ ديال الزواج تعرفوا انت وتعرفوا المدام، التاريخ فاش جو سي با تزاد ابن تكون تعرفوا انت. التواريخ المهمه لا بد بيتم غادي تكونوا عارفينها بجوج، لانه من بعد غادي تستدعيكم الفيدراليه، غادي تستدعي الزوجه في الهاتف، غتقول لها ودي راه بغيت ندير معك واحد الانترفيو في الهاتف قبل ما ندوزو ليطاب فيدرال، قبل ما ندوزو ليطاب بروفانسيال الاخوان. دونك حنا مازالين في ليطاب فيدرال. فإلا احتاجوا شي سؤال فلا بد ما تيتصلوا بالزوجه وتيسولوها على شي معلومه من المعلومات. يعني لا بد ما تعطيو نفس المعلومات يعني ما يمكنش تقول انت وهي تقول بي. دونك يفو كو سا تيان، يفو كو دوك هذيك ليستوار ديالكم تكون ليستوار جميله وتكون واقعيه. حاولوا تكونوا واقعيين لما تكونوا كتكتبوا المحتوى ديالكم الاخوان باش ينجح الزواج وباش ينجح هذا المشروع هذا ديال لو باريناج، لانه غادي يستريسيكم غادي يعذبكم الاخوان. واش جات المراه واش ما جاتش انسي دو سويت، الدار تحولتي غتكري بوحدك، واش غتجيك المراه عاد تحول تكري ولا حتى تجي المراه عاد جو سي با سي بوكو. تنهضر معكم انطلاقا من التجربه اللي عشتها يا الاخوان. دونك تكلمنا على ليستوريك، تكلمنا على الصور، على لي كادو اللي جاوكم، لي كادو تعقلوا على السميت ديال لي كادو ديالكم، تكتبوهم في لودي، تكتبوا جميع
هاد ليستوريك ديالكم في لو دوسي دو باريناج الاخوان. فكنظن انني جبت الدوره على هاد الامور هادي، على هاد الامور هادي كامله، لانه عندي لان خصكم تعرفوا لما كتدفع الدوسي فكيتم فتح محضر، فكاين الناس كتقلب في الدوسي ديالك في المغرب ولا في كندا، دونك محضر خاص يعني ممكن تكون شرطه، ممكن يكون درك، ممكن تكون لا جي ار سي، ممكن تكون مجموعه الامور. لابد ما كتقلب في هاد الامور ديالكم كامله باش يشوفوا بصح واش هذا الزواج يعني زواج صحيح او زواج يعني غير صحيح الاخوان. دونك فممكن فمجموعه الناس كيطرحوا تساؤلات واش الزوجه ممكن تجي كسائحه لو طون فاش يبدا الباريناج، ممكن تجي الزوجه ديالك كسائحه ونطوندو يخرجوا لها الوثائق ديالها، ونهار يخرجوا لها الوثائق كتوجه لاقرب مصلحه هجره الى كندا باش تعطي باش بور فيناليزي لي طاشا الاخوان. دونك خصكم تعرفوا انه لما تيقبلكم الفيدرال هو الاول تيصيفط لكم واحد لا لتر على حساب شكون اللي دار لا دوموند، تيصيفط واحد لا لتر يتم بارسال رساله الى الايميل ديالكم الاخوان الذي pour la correspondance que vous avez pour la première fois. دونك هذا الايميل هذا كتامبريميه تعمر به الوراق ديال سكون ابل لا دوموند ديال الباريناج كوتي بروفانسيال. دونك 10 الليل 10:42 كيشد الناس. دونك هذا هو اللي كاين. دونك فكنظن اني جبت الدور على لو فيدرال. دونك لو فيدرال غيصيفط لكم واحد الرساله وغادي يقول لكم ها اللي كاين، مبروك عليكم تقبلتوا. دونك كتامبريمي هذيك الورقه وكتوجد لو دوسي بروفانسيال. فكننصح جميع الاخوان انه غير يدفعوا الدوسي الفيدرال يوجدوا الدوسي البروفانسيال، لان الدوسي البروفانسيال طويل وكثير فيه مجموعه ديال التعقيدات، فوجدوه بكري وسنيوه بكري وخليوه دو كوتي. كاين نهار غتجيك ورقه غتحطها غتامبريميها وغادي تصيفط المستحقات البروفانسيال وغادي تصيفط الدوسي ديالك، فما تسناش حتى نهار تجيك لا لتر عاد غتعمر هذا، حيت خصك تصيفطوا للمدام تسنيها، يعني خاصك تصيفطوا الانسان اللي غيجي اللي غادي تجيبو معاك لكندا، لابد ما تصيفط ليه الدوسي يسنيه ويعاود يردو لك. دونك يا بليزيور فاسون دو فير لي زامي. دونك كتخلصوا دي اش ال، كتخلصوا سي دو سويت باش الدوسي كيمشي بسلام وتيجي بسلام. دونك كما قلنا دونك لابد ما تحترموا هذه المسائل هذه كامله، والا فما غاديش توصلوا حتى شي حاجه فغتعطل لكم، غادي يكون اروطار. فوجدوا الدوسي ديال الكيباك اللي تخرج جويه الكيباك، وجدوه بكري كي تسالي هذا الدفعو يكون مريقل مقاد دفع هذا وجدوه حطوه دو كوتي. فإلا كان خاصهم شي ورقه الاخوان بالنسبه للفيدرال فغيتصلوا بكم، واحد الوثيقه خاصنا، واحد الوثيقه انسي دو سويت، خاصكم كي تجيكم لا كوريسبوندونس تصيفطوها بسرعه اليوم غدا تكون مريقل، تكون قاد الامور ديك جميع كامله. دونك هذا من جهه. فغادي ندوزو دابا كاينه واحد لا فيزيت ميديكال نسيت ما دويتش عليها، واحد لا فيزيت ميديكال من بعد ان شاء الله فاش غتقبلوا خاص المدام ديالك اولا الزوج يدير واحد لا فيزيت ميديكال كوم كوا ما عندوش امراض، ما عندوش، سي با كومبليكي، ماشي للتعجيز، ماشي باش ما تجيش، نو هي فيزيت ميديكال كنعرفوا الناس اللي غيجي واش ما فيش عاهات مستديمه، واش ما فيش انسي دو سويت، واش ما جاتش هنا. دونك غير باش يتكمل باش بوغ تيرميني لي بروسيدور اي لي تاش دي ميغراسيون. نحاول ندوي بزاف الاخوان لانه هذا موضوع مهم وموضوع يستحق يعني الالمام الاخوان. دونك فكما قلت لكم دونك فمن بعد لما كتعمروا لو دوسيي ديال الكيباك الا تمت الامور بسلام فتيصيفطوا لك، فهي تيصيفطوا لها ان كوبي ديال السي اس كيو للمغرب او لتونس او للجزائر ولا اي بلاد غتجي منها، تيصيفطوا لها للقنصليه ديالها وتيعيطوا هذاك النهار للقنصليه، انت تيعطيك واحد، انت تيصيفط لك ايميل كوم كوا راه صيفطنا للمدام ديالك اولا الزوج ديالك واحد لا كوبي، وتيديروا معكم رونديفو. الا كانوا شاكين ولا بغاو يزيدوا يتعمقوا ويزيدوا يعرفوكم فتيطلبوكم لواحد لونترفيو تيصيفط لك فيه ميساج تيقول لك ديك خدام النهار الفلاني، فحاول ما تكونش خدام، حاول تكون موجود لان غنعيطوكم في الساعه الفلانيه والمدام ديالك غنعيطوا لها الساعه الفلانيه. دونك هي غتكون في السفاره وانت غتكون هنايا حر طريقا كتسارع مع راسك، كيجي الهاتف وكيسولوا فيك، كيسولوها هي وكيسولوك انت. فاذا ما شكوش يعني فما كيكونش هاد لونترفيو هذا الاخوان. فبالنسبه للاخوان انا ما دوزتش هاد لونترفيو، المدام الحمد لله جات بسلام لانه كان الدوسي كان مقاد وكان يعني جميل، كان على ما يرام، ما كان فيه حتى شي اشكال، دونك فتيصيفطوا لها السي اس كيو والدوسي كله اللي كنتي عمرتي في الفيدرال وفي البروفانسيال فكتوصل به للمغرب، كتاخذوا في السفاره كتاخذ الدوسي كامل ديال الوثائق كامله، هي كتاخذ اي كوبي ديالها وانت كيصيفط لك واحد لا كوبي هنايا
هذيك اللي كتخوليها انها تمشي تاخذ الفيزا ديالها. فالنهار كيعيطوا لك كتاخذ الفيزا وكتاخذ لا سي اس كيو ديالها، وكتكون اون بوتيت سيونس دانفورماسيون كتكون تقريبا فيها واحد ساعتين حتى 3 السوايع على حسب اليوم. فتيعطوكم واحد النبذه على كندا، المعيشه في كندا كيفاش دايره اسي دو سويت، فتوليو تيطابقوا عليها نفس الحقوق والواجبات اللي كينطبقوا عليك، فما تيبقى عليك حتى شي فنافي اوكان دروا لادسو. دونك نفس الحقوق والواجبات اللي عندك من نهار كتوصل بلا سي اس كيو، لانه كدير الفيزا، كدير الباسبور ديالها وكتطبع الفيزا. فغادي نقول لكم هنيئا بالفيزا الى كندا، والف مرحبا بكم الاخوان الكرام الى كذا. فكما سبق لي وان اشرت في ذلك اخواني اخواتي في بدايه الفيديو، فهذا هو هذه الهيئه وهذه المنظمه التي تساعد المهاجرين في كندا، يعني للم وجمع ملف التجمع العائلي. فهذه الهيئه هذه يعني منظمه مكلفه من طرف وزاره الهجره الى كندا. فوزاره الهجره اللي كتخلصها فكتساعد الناس يعني اللي عندهم اقل من 5 سنوات في كندا. دونك فإلا كنت في كندا اكثر من مده سنوات فلست مؤهل باش تاخذ الخدمه ديال هاد. فكما كتلاحظوا معايا كنكتبوا في الانترنت لا ميزوني وكنضغطوا على هذا اللين الاول، فكيصيفطنا حاليا هاد لاباج يعني الصفحه الرسميه ديالهم. كما كتلاحظوا سي 6000 اي كالك افوني كريستوف كولوم، دونك اش 2 اس 2 اش 3. دونك هذه هي المنظمه اللي كتساعد الناس يعني اللي بغاو يجيبوا الازواج ديالهم، سواء كان ذكر او انثى كان. دونك فكيعمروا معكم الملف الاخوان من الالف حتى الياء، كيصيفطوا لكم بلا ما تضطروا انكم تمشيو شخصيا، فتصلوا في الهاتف وغادي تحجزوا يعني رونديفو مع لاجون ديال ليميغراسيون الخاص بهذا الامر. فتيعمر معك الدوسي وتيشوفوا معك وتيشرح معك الدوسي انسي دو سويت. وما تنسوش بانه من بعد لما كتجي المدام ديالك اولا كيجي الزوج فهما كيتكلفوا يعني حتى بالطلب ديال الجنسيه. فممكن الا كنتي في كندا وعندك اقل من 5 سنوات فممكن هما يعاونوك باش تعمر حتى ملف الجنسيه. دونك ملف الجنسيه للزوجه ديالك وملف الجنسيه حتى ليك انت الا كنتي يعني قاطن في كندا لاقل من 5 سنوات، وتساعدوك انك تسجل في لا فرونسيزاسيون اللي كيتعلم اللغه الفرنسيه يعني لمده تقريبا المده ديال 8 اشهر او 9 اشهر على حسب النيفو ديالك في اللغه الفرنسيه. تساعدوك انك يديروا لك لا ديكلاراسيون ديال لي زامبو الاقل من يعني ال5 سنوات الاولى في كندا، خاصه الزوجه. تساعدوك على ريشيرش دومبلوا الا كنتي مستعد انك تقلب على العمل في ذاك الاول. تساعدوك انك تبحث تقلب على السكن. فكنظن تيعطيو با مال دو سيرفيس. فكنظن هذا هو سوت ان بتي كادو ولي باش تمشيو تقلبوا على جو سي با الناس غيتخلصوا منكم اكثر من $2000 باش تملؤوا هذه الاستماره ديال الجنسيه وتملؤوا الاستماره ديال التجمع العائلي. فكنظن يعني هذه فرصه من ذهب لا تعوض لمجموعه من الاخوان اللي بغاو يلموا الشمل ديالهم يجيبوا الازواج او الزوجات ديالهم. كاين بزاف ديزاكتيفيتي كيعطيوهم كيقلبوا حتى على السكن. فبالنسبه للناس اللي ما عندهمش مصروف قار وما عندهمش فلوس بزاف فتيساعدهم انهم ياخذوا واحد الديور كتعطيهم الدوله في كندا بواحد الثمن رمزي، يعني دي ميزون سيبفونسيوني. كيساعدوك انك تسجل حتى في هاد البيوت هادي وناتوندون تلقى يعني داك السكن اللائق بك وتلقى وتستقر في كندا بصفه عامه. فما تنسوش الاخوان الى عجبتكم القناه فتابوناو وبارطاجيو المحتوى ديال القناه وديروا لايك وبارطاجيو مع لي زامي ديالكم. الا كنتو تعرفوا شي حد باغي يجيب الزوج او الزوجه ديالو فتقاسموا مع الفيديو، سوف تكون صدقه جاريه. فخليوا جميع التساؤلات ديالكم في صندوق الوصف. اي سؤال عندكم خليوه لي فراه كنجاوب يعني بواحد السرعه لا تتصور. فين وصلتوا في الباريناج؟ شنو هي الامور اللي غادي مزيان اشنو اللي ما غاديش مزيان؟ خليوا جميع التساؤلات هادو فغادي نجاوبكم عليها ان شاء الله الرحمن الرحيم. الى دمتم في رعايه الله والى فيديو لاحق ان شاء الله الاخوه والاخوات.